سنتعرف في هذه الحصة على حل معادلة مثلثية بالنسبة للطنجنت. إذا طريقة حل معادلة الطنجنت هي طنجنت x يساوي طنجنت a، يعني أن x يساوي a plus kb. نأخذ المثال التالي: Résolvons dans R l'équation tangente x égale racine 3. إذا tangente x يساوي جذر 3، يعني أن tangente x يساوي tangente pi sur 3. كما نعلم أن tangente pi على 3 يساوي جذر 3. إذا x يساوي pi على 3 زائد kb، حيث k ينتمي إلى z. إذا مجموعة الحلول هي pi على 3 زائد kb، حيث k ينتمي إلى z. نجيب عن التمرين التالي: résoudre dans l'intervalle les équations suivantes. L'équation 1, tangente x يساوي 1 tel que i égale à moins 2pi 2pi. Équation 2, tangente x égale moins racine 3 sur 3 tel que i égale à 0 2pi. Et l'équation 3, c'est tangente de x égale à 0 tel que i égale à moins 3pi 2pi. Donc pour l'équation 1, on a tangente de x égale à 1. On va résoudre cette équation. Donc tangente de x égale 1 équivaut tangente x égale à tangente de pi sur، يعني أن x يساوي pi على 4 plus kp tel que k appartient de z. نؤطر الحل في المجال i يساوي ناقص جوج بي جوج بي. لدينا الحل pi على 4 زائد kp محصورة بين ناقص 2 بي و 2 بي. نضيف ناقص pi على 4 في كلا طرفي المتفاوتة، فنحصل على ناقص 2 بي ناقص بي على 4 أصغر من كابي أصغر من 2 بي ناقص بي على 4. إذا ناقص 2 بي ناقص بي على 4 تعطينا ناقص 9 بي على 4، وناقص 2 بي ناقص بي على 4 وتعطينا ناقص بي على 4. ثم بعد ذلك نقسم على بي في كلا أطراف متفاوتة، وتصبح لدينا كمحصورة لدينا ناقص 9 بي على 4 بي. ثم بعد ذلك نختزل ببي، ستصبح ناقص 9 على 4 أصغر من ك أصغر من 7 على 4. إذا كما تعرفنا في الفيديو السابق أن العدد الصحيح النسبي المحصور بين ناقص 9 على 4 و 7 على 4 هو إما ناقص 2 أو ناقص 1 أو 0 أو 1. هذه أربعة الأعداد التي تنتمي إلى المجموعة Z والمحصورة بين ناقص 9 على 4 و 7 على 4. إذا كان ك يساوي ناقص 2 فإن x يساوي بي على 4 ناقص جوج بي يساوي ناقص 7 على 4 7 بي على 4. وإذا كان ك يساوي ناقص 1 فإن x يساوي بي على 4 ناقص بي يساوي ناقص 3 بي على 4. وإذا كان ك يساوي 0 فإن x يساوي بي على 4. أما إذا كان ك يساوي 1 فإن x يساوي بي على 4 زائد بي يساوي 5 بي على 4. إذا مجموعة الحلول هي هذه الحلول الأربعة، ونكتب l'ensemble des solutions dans l'intervalle moins 2pi 2pi et S1 égale moins 7 pi sur 4, moins 3 pi sur 4, pi sur 4 et 5 pi sur 4. Maintenant, on va résoudre la deuxième question. C'est résolvons dans R l'équation E2, c'est tangente de x égale à moins racine 3 sur 3. Alors, tangente de x égale moins racine 3 sur 3 équivaut à tangente de x égale à moins pi sur 6. باش نحصلوا على ناقص pi على 6 باستخدام الطريقة الأولى نعوض x بpi على 6، فنجد أن طنجنت ناقص pi على 6 يساوي ناقص طنجنت pi على 6. وكما نعلم أن طنجنت de pi على 6 يساوي جذر 3 على 3، ومن هنا نجد أن الطنجنت ديال ناقص pi على 6 يساوي ناقص جذر على 3. بالنسبة للطريقة الثانية نستخدم الآلة الحاسبة
فنكتب شيفت طونجونت ناقص واحد لناقص جذر 3 على 3 ونجد النتيجة ناقص ب على 6 مباشرة، ستادير إكس يساوي ناقص ب على 6 زائد ك ب حيث ك ينتمي إلى زد. ثم نؤطر الحل في المجال 0 2 ب، فنجد أن ناقص ب على 6 زائد ك ب محصورة بين 0 و 2 ب. إذن نضيف ب على 6 في كلا الأطراف المتفاوتة، فنجد أن ب على 6 أصغر من ك ب أصغر من 11 ب على 6، يعني أن ك محصور ما بين ناقص ب على 6 ب، يعني أننا نقسم على ب في كلا الأطراف المتفاوتة. ومنه نجد أن ك محصور ما بين ناقص 1 على 6 و 11 على 6، والعدد الصحيح النسبي المحصور ما بين ناقص 0.16 و 1.83 هما العددان 0 و 1. إذا كانت ك يساوي 0 فإن إكس يساوي ناقص ب على 6 زائد 0 في ب، يعني أن إكس يساوي ناقص ب على 6. أما إذا كان ك يساوي 1 فإن إكس يساوي ناقص ب على 6 زائد ب يساوي 5 ب على 6. ومنه مجموعة الحلول هي ناقص ب على 6 و5 ب على 6 في المجال 0 2 ب. نمر إلى السؤال الثالث. طونجونت إكس يساوي 0، يعني أن طونجونت إكس يساوي طونجونت لصفر. إذا إكس هو 0 زائد ك بي اللي هو ك. ثم نؤطر الحل في المجال ناقص 3 بي 2 بي. إذا لدينا الحل هو ك بي محصور ما بين 2 بي وناقص 3 بي، ثم نقسم على بي في كلا أطراف المتفاوتة، فنجد أن ك محصورة بين ناقص 3 و 2. إذا ك يمكن أن تأخذ القيم ناقص 3 وناقص 2 وناقص 1 و0 و1 و2. إذا كانت ك يساوي ناقص 3 فإن الحل هو ناقص 3 ب، وإذا كانت ك يساوي ناقص 2 فإن الحل هو ناقص 2 ب، وإذا كان ك يساوي ناقص 1 فإن الحل هو إكس يساوي ناقص ب، وإذا كانت ك يساوي 0 فإن الحل هو 0، وإذا كانت ك يساوي 1 فإن الحل هو ب. ثم في الأخير إذا كانت ك يساوي 2 فإن الحل هو 2 ب. إذا مجموعة الحلول هي الأعداد ناقص 3 ب وناقص 2 ب وناقص ب ثم 0 ثم ب ثم 2 ب.